مرحبا. الحمد لله. شو اخبار النكتة؟ في نكتة اليوم ولا؟ لا، ما في نكتة، أنا عم أسألك شو أخبارك؟ أنا اليوم كل شيء تمام، بس ناطر منك نكتة سورية تضحكني شوي. ليش بدك تضحك علي؟ لا والله مو ليش، بس حابب أسمع نكتة من عندك اليوم. عندك شيء؟ بدك تسمع نكتة أكيد؟ هيك شيء خفيفة. طيب. تضحك الواحد شوي. أنا مفلس، ما معي ولا ليرة. ايه وبعدين؟ بس اضحك. عم تضحك علي؟ طيب. مو عيب عليك؟ ايه بضحك. ليش يا زلمة؟ لا ما بضحك عليك، بس لك هلا ما ضحكت علي، شو انت قديش عمرك؟ بضحك عليك. أنا تقريبا شوي فوق ال 20 سنة، بس ليش؟ شو؟ عمرك 20؟ خلص الله مع السلامة، أنا زعلان منك، بس سلام سلام. ليش؟ لا. زعلت منك. لا لا ما تزعل، ما تزعل، بترجع.